أهلا وسهلا بكم في قناة هانور آرت. النهاردة هنكمل الجزء الثالث من عمل الشنطة. بكمل عمل الغرز على المربعات الموجودة في المنحنيات في جوانب البلاستيك، وبحاول ان انا احافظ على استقامة الغرز وان هي تكون مفرودة بشكل طبيعي. بداية من الجزء ده هيبدأ ميل البلاستيك يأثر على شكل الغرز ويقلل عدد الغرز المتاحة ان هي تكمل بشكل النمط، فهكمل الغرز على المربعات الموجودة معايا قدر الإمكان. بحاول إن الخيط يكون مفرود ويكون مستقيم. نفس الغرز اللي عملتها في الاتجاه دوت هعملها في الاتجاه التاني بنفس الطريقة. لما اركب الحلقة المعدنية هركبها من فوق الغرز عادي جدا. خيط حرير السلسلة هو خيط مرن، خيط مش بيضغط على البلاستيك، فهستعمل الإبرة والخيط وأخيط فوق الغرز واركب الحلقة المعدنية. لما اقفل نهاية السطر هقفله في غرز ربط الحلقة المعدنية، يبقى بتعامل مع الغرز ديت ان هي غرز ماشية بخط مستقيم، فهكمل عليها الغرز واقفل عندها الغرز، وخلي بالي ان الابرة بتدخل جوه غرز الربط الحلقة المعدنية، واكمل الغرز بشكل طبيعي.
وصلت عند زاوية الشنطة أو زاوية البلاستيك، بكمل الغرز على اللي اتبقى معايا من مربعات. ممكن أقفل الزاوية ديت بلون واحد، وممكن أقفلها بلونين اتنين. فبكمل لو في عندي 4 مربعات بكمل الغرز، لو في أقل بكمل الغرز. خيط حرير السلسلة من الخيوط الخفيفة، ممكن وانا بشتغل الاقي ان انا بعد ما لزقته بالنار الاقي ان هو اتفك. طيب علشان انا اتجنب هذه المشكلة فهخيط طرف الخيط بالابرة والخيط العادي، خيط الملابس، عشان اثبت طرف الخيط، ما يحصلش بعد كده ان انا الاقي ان في غرزة اتفكت بسبب ان كان في طرف خيط مش ثابت كويس. فحرير السلسلة مختلف عن خيط السلسلة لان هو رفيع جدا وخفيف، سهل ان هو يتفك، فالافضل ان هو يتخيط بالابرة والخيط، والموضوع مش بياخد وقت طويل لان هي بتبقى يعني اعداد محدودة من الخيط. اما خيط السلسلة فهو بيثبت بالنار عادي جدا. هنا لما اجي اركب الحلقة المعدنية بخيط السلسلة، الافضل ان انا اربط الاول الحلقة المعدنية واعمل غرز ربط بخيط السلسلة، بعد كده ارجع اكمل الغرز، لان خيط السلسلة هو سميك شوية، فالافضل ان انا اربط الاول الحلقة المعدنية بالخيط بعد كده اكمل الغرز. ارجع اكمل الغرز، وهتنتهي الغرز في غرز ربط الحلقة المعدنية، هكمل فيها الغرز بشكل عادي جدا، بدخل طرف الخيط في غرز ربط الحلقة المعدنية زي ما احنا شايفين دلوقتي. مهم جدا ان يكون طرف الخيط رفيع علشان ما يضغطش وما يقطعش البلاستيك بالشكل ده. البورتفيه اللي بعمله دلوقتي البلاستيك فيه صغير، المنحنيات هنا هتلاحظوا ان هي صغيرة، فهتبدأ هنا الغرز ما تاخدش شكل النمط بشكل طبيعي، لا الشكل هيختلف شوية،
ده بسبب ان المساحة هنا صغيرة. فهكمل الغرز على الموجود معايا من المربعات.
لما بتنتهي الخيط بلسعه بالنار، بقص طرف الخيط وبلسعه بالنار بعد ما بخلص الشغل. ومش محتاج يتخيط بالإبرة والخيط لأن هو خيط سميك عريض 4 ملي، فبيثبت معايا أفضل من خيط حرير السلسلة. بكمل الغرز الموجودة في المنحنيات بخيط واحد بس. أحيانا بحتاج إن أنا ألف الخيط مرتين على المربعات لو المربعات كبيرة أو عريضة، ممكن أدخل الخيط فيها مرتين، وده هتشوفوه بعد شوية. بكده يكون انتهى الجزء الثالث. شكرا جدا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الرابع.